عسلامة الناس الكل، أهلا وسهلا بكم في بودكاست سندي. هوني نحكي على أفكار تكبرنا، تجارب تغيرنا، وعادات تبنينا. اليوم باش نحكيو على موضوع شوية حساس، شوية مثير للجدل، لكن طلبتوه مني برشا، وين اليوم قلت مسالش خليني نحكي فيه. مهم برشا نفهموه، مش باش نحكمه، مش باش نضحكوا، مش باش نتنمروا، أما باش نناقشوه بكل احترام وبطريقة ماهيش متعمقة برشا، خاطر كنا نتعمقوا فيه باش نوليو نحكيو على حاجات أخرين وتولي ممكن فما إيحاءات في البودكاست متاعي، وهذا أنا نرفضه. أي نعم، باش نحكيو على الرجل الخاضع وعلى الرجل اللي ينجذب لأقدام المرأة، اللي ولا في الفترة الأخيرة حديث السوشيال ميديا، ولا ترند ولا موضة، ولا حتى سبب خلاف بين برشا ناس. قبل ما نبدأ نحب نوضح حاجة مهمة، الحلقة هذه ماهيش ومش دعوة لأي سلوك، هي فقط قراءة نفسية وإنسانية لظاهرة موجودة سواء عجبتنا ولا لا. في البداية لازم نعرف شنو يعني رجل خاضع. كي نسمعوا كلمة خضوع برشا ناس تجيهم صورة سلبية في مخاخهم، ضعف، قلة شخصية، خوف، لكن في الحقيقة أعمق من هكا برشا. المعنى الرجل الخاضع في معناها النفسي هو رجل يحب يعطي أكثر ما يحب ياخذ، يحب يعطي أكثر ما يحب يقود، يحب يرضي ديما الطرف المقابل، يحب يحس اللي الطرف الآخر مرتاح ويلقى متعته في العطاء مش في السيطرة. هو هكا الرجل الخاضع، هكا نلقاوه هكا، ما نجموش نحكموا عليه بطريقة أخرى. المهم هوني نحب نعمل فرق مهم، فما خضوع صحي وفما خضوع مرضي. الخضوع الصحي هو رجل عنده حساسية، تعاطف، قدرة أنه يسمع، ونلقاوه ما عندوش عقدة من المرأة القوية، وما يشوفش الرجولة في العنف أو في التسلط أو في فرض الرأي. أما الخضوع المرضي هذا اللي يفقد فيه الإنسان روحه، مع الأسف يسكت على القهر، يقبل الإهانة ويخاف يقول له. هذا الخضوع المرضي. وهوني الخضوع ما عادش حب، يولي خوف، يولي مرض. علاش الموضوع هذا طلع توا؟ السؤال المهم، علاش توا بالذات ولينا نحكيو على الرجل الخاضع؟ الجواب بسيط ومعقد في نفس الوقت. نعيش في زمن ضغط اقتصادي، مسؤوليات كبيرة، صورة الرجل القوي متعبة برشا. الرجل اليوم مطالب يكون قوي، ناجح، صلب ومسيطر، وما يتعبش وما يشكيش، يعني لازم يكون هكا باش نقولوا عليه راجل. فطبيعي في العلاقات بعض الرجال يطلبوا مساحة يرتاحوا فيها، مساحة يكونوا فيها ضعاف شوية بلا أقنعة، وهوني يجي مفهوم الخضوع كراحة نفسية مش كضعف. وهذا الخضوع الصحي، يعني طبيعي أنه الرجل يحس روحه تعب فيحب يكون خاضع لبعض الدقائق أو لساعة. لكن الخضوع المرضي نرجع نعاود ونشدد ونقولكم اللي هو الشخص اللي هو على طول خاضع، ديما خاضع في حياته العادية، في علاقاته مع العائلة، مع الطرف الآخر، يعني مع حبيبته. هذاك خضوع مرضي. نجيو توا الفانتازم القدمين نفهموه بلا حرج. هو موضوع يخجل برشا ناس، يحشم البعض منا. هو الانجذاب لأقدام المرأة. في المقابل نلقاو شكون ينجم يحكي عليه بكل طلاقة وبكل حرية وما يحسش روحه يحشم الموضوع هذا. نحب نقولها بكل وضوح، هذا نوع من الانجذاب النفسي معروف في علم النفس وموجود من عشرات السنين، ماهوش مرض، ماهوش جنون، وماهوش دليل على الانحراف. علم النفس يفسر الظاهرة هذه بعدة طرق. عند بعض الناس
الأقدام ترمز للأنوثة، عند الآخرين ترمز للطف والعناية، وعند بعضهم مرتبطة بالطمأنينة والراحة، وأحيانا تكون مرتبطة بذكريات قديمة أو أول انجذاب. أنا مثلا فما شكون حكي لي قال لي اللي أول امرأة ينجذب لها هي جارته صاحبة أمه، يعني هو وليد صغير، فأول مرة يحس انجذاب متاع وليد صغير. قال لي حسيت اللي جارتنا هكا محلاها مزيانة ما شاء الله، قال لي أنا منجذب لها، يعني لشكلها والطبيعتها كيفاش ضحاكة كيفاش روحها خفيفة. قال لي نهار هي جات لأمي وأنا خارج، هي واقفة هي وأمي قدام الباب وأنا مطبس راسي من الحشمة باش نخرج، فطاحت عيني على أقدامها. قال لي من وقتها وليت منجذب لأقدام المرأة، يعني هي جارته صحيح مزينة في شكلها وأقدامها أيضا كانت جميلة، فربطت الانجذاب بشكل وجهها أو جسمها اللي هي مرأة محلاها جذابة، وزاد كي شايف القدمين متاعها أقدام جميلة لهي بهم، ربط الانجذاب للمرأة بالأقدام. هذه أول انجذاب، علاش قلت لكم راهو ساعات تكون مرتبطة بذكريات قديمة أو أول انجذاب في حياة الرجل وهو صغير وهو مراهق. يعني الموضوع إنساني أكثر ما هو غريب. يجيش لبالكم؟ انا منيش مصدقه راهو قاعده يعني عامله بودكاست وجي في دي ريشيرش وكي معناتها كاتبه نص كامل باش نحكي لكم على موضوع كيما هكا، مي بون ما يسالش، انتم طلبتوه مني وهو لازمنا نبسطوه ونعرف كيفاش نطرحه هو خاطر خممت مليح باش ما ياخذش كيما قلت لكم البودكاست نتاعي مجرى خايب. المهم احنا مشكلتنا نحب نحطوا الناس في خانات، اما النفس البشريه اعقد من هكا برشا. نجيو توا للعلاقة بين الخضوع والانجذاب. هذا برشا رجال خاضعين ينجذبوا الحاجة ترمز للقوة الهادئة عند المرأة، للأنوثة الواثقة أو للشعور بالأمان. كما حكينا الأقدام ينجموا يمثلوا الحاجات هذوما، فمش بالضرورة حب جسدي، أحيانا حب رمزي. أنا نرتاح قدامك، يقول اللي أنا مثلا نرتاح قدامك، نحس روحي أقوى، أنا مسموح لي نكون على طبيعتي. هوني لازمنا نفهموا القوة مش ديما تعني السيطرة، أحيانا القوة هي القدرة على الاحتواء. السؤال يطرح نفسه، هل الخضوع في العلاقة حاجة صحية؟ الجواب يعتمد. إذا العلاقة فيها احترام توازن فهذا يعني أنه العلاقة صحية، يعني هوني الخضوع صحي. أما إذا الخضوع يولي خوف، إلغاء للذات، تنازل دائم، هوني ناقوس الخطر يدق. الحب ما يعنيش الذوبان والانصهار في العلاقة، والعلاقة الصحية فيها أخذ وعطاء، مش طرف واحد يعطي وطرف آخر ديما يتلقى، واحد يعطي والآخر يستعمل، لا مش هكا العلاقة الصحية. باهي إذا نسألوا المرأة كيفاش تشوف الرجل الخاضع، نحكيه بصراحة توا برشا نساء يحبوا الرجل اللطيف الحنون اللي يسمع اللي يحترم، أما قلة قليلة تحب الرجل اللي بلا شخصية. أنا ما نحبش راجل بلا شخصية، مثلا أنا نحبه يكون لطيف حنون يسمعني يحترمني، لكن يكون بشخصيته، يكون راجل ونعمل عليه. وديما نرجع نحكيه على الخضوع الصحي والخضوع المرضي. هذا خضوع صحي، الراجل اللي يسمعني، الراجل اللي يكون حنين عليا، الراجل اللي ياخذ بهواية، هذا فعلا خضوع صحي. لكن الخضوع المرضي ديما نعود نقولكم اللي هو لا عنده كلمة، لا عنده شخصية، لا يعرف يعطي رايه، يعني ديما الكلمة كلمتي والشورى شورتي. هذايا أنا ما نحبوش، أنا كشخص، أنا كمرأة ما نحبش رجل بالصفات هذية. المرأة تحب رجل اللي يكون قريب أما مش مكسور، لطيف أما ماهوش ضايع. وهوني فما فرق بين اللطافة يعني جونتياس هي نضج، والخضوع المفرط يولي خوف، يولي بلا شخصية. ذيك علاش قلت لكم راهو فما خيط رفيع ما بين الخضوع الصحي والخضوع المرضي أو الخضوع
غير الصحي. في النهاية نحب نختم برسالة بسيطة: احنا بشر وعنا ميولات مختلفة وحساسيات مختلفة وطرق مختلفة في الحب، كل واحد لغة الحب متاعو راه بالحق، معناتها من شخص لشخص تفرق لغة الحب. كل واحد عنده طريقة معينة أو لغة معينة يعبر بها عن حبه للشخص المقابل. أهم حاجة أن ما نجرحوش بعضنا، وأن نحترموا ميولات بعضنا، ما نستغلوش بعضنا وما نحكموش على بعضنا، لأنه الفهم أعمق من الحكم والرحمة أوسع من السخرية والتنمر. وكما ديما نقول، الإنسان اللي يفهم روحه ينجم يحب بطريقة أصح، يعني يحب بطريقة صحية. كما العادة بودكاست خفيف نظيف ما طولش عليكم، إن شاء الله يكون عجبكم وعجبتكم الحلقة وعجبكم الموضوع. نعاود نقولكم راني ما حبيتش نتعمق فيه على خاطر هو راهو موضوع حساس برشا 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 برشا. نجم كي نجي باش نتعمق فيه نبعد شوية على المسار متاع البودكاست، ويولي فيه إيحاءات كما قلت لكم أو حاجات ينجموا المستمع معناتها أو المستمعين يفسروها أو يفهموها بطريقة مخلة للأخلاق. ما حبيتش نتعمق. المهم أنا حبيت نكون سطحية في الأفكار اللي ناقشناهم. ما تنسوش باش تبعثوا لي رسائل على صفحتي على الانستغرام أو الفيسبوك أو حتى في تعليقات هوني على اليوتيوب، كان تحبوا نحكي في مواضيع معينة تحبوا نناقشوها في البودكاست الجاي. نحبكم برشا ونبوسكم برشا، وملتقانا في الحلقة الجاية إن شاء الله.